واحد الخط الراجل كي جاء الخبز، طيبت المرة الخبز وقرصت الفطير وخرج. واش خرج خالتي دوجه؟ خرج صحافو برا خبز. ومن بعد قال له ايه، قال له صبعتين مرتك تغرق. قال له دوكا وين شفت صبعتين تاع المرة تاعي؟ شافهم في وين شفت لي صبعتين تاع هذه، شوف هذه وين. سبحان الله. وهي بانوا في الخبزة كي دارت خبز فطير ومقوره كي ديروا يبقاو صبعتين. بقاو صبعتين بلايص رقاق، صبعتين رقاق. تما يبانوا باللي صبعتين هذوما ماشي خشان. يا خي ماشي ضارب، داروا حاله. bien sûr يتضارب معاك. وين شفتها دوك ما تاعي انت وين تعرفها؟ والله يا خالتي دوجا غير سقسيتك على نيتي، صافي تشوفي كيفاش. راكو تسمعوا مالاتيك. ها كي تقرصوا كيما قال هذاك ما تخليوش صبعتيكم.